أنا اسمي عاطف الحسيني، عمري 25 سنة، نقرا في ال faculté des sciences de Tunis، je suis un chercheur en géologie pétrolière. نقدم روحي كيفاش نجم نقدم روحي؟ نقدم روحي على اساس un voyageur éternel، ديما نحلم، je suis un rêveur، je suis un aventurier اللي يحاول انه يفركس على روحه لبرا dans l'inconnu والا dans l'autre en général. Donc هذايا هو انا بكل بساطة. مغروم ب les voyages ملي صغير، نتفرج في les documentaires، نقرا برشا les récits de voyage. انا كبرت على des documentaires كانوا يجيبوهم قبل في قناة 21، نتفرج فيهم كل نهار جمعه في العشية، وكبرت على الكتب نتاع Jules Verne، les récits de voyage اللي كبرنا عليهم الكل، هذوكم اللي خلوني نتغرم tout ce qui est voyage. كنت كي نرى une carte حتى تعلقها بلديه، معناها كارت في الشارع، نمشي directement ونراها، على خاطر كنت مغروم ياسر tout ce qui est géographie، tout ce qui est بلدان et tout. من بعد في ال lycée بشوية بشوية كبر بيا الغرام، وصحابي وقتها il y avait un prof d'anglais، وصحابي وقتها بداو يناديو لي Mister Géo، على خاطر d'ailleurs من المكتب مغروم برشا كيما قلت لكم tout ce qui est géographie، ونعرف les capitales du monde الكل، حافظهم الكل par cœur، وكي تسالني على بلاد نجاوبك عليها directement شنو هي، شنو فيها وشنو ما فيهاش، comme si انا سافرت ومشيت لها. من بعديك بشوية بشوية، على خاطر j'appartiens une famille moyenne كيما التوانسة الكل عياشه، اما هذايا ما كانش une raison اللي باش يحرمني من العالم نتاعي ولا يحرمني من ال rêve نتاعي اللي هو le fait de voyager. On peut voyager حتى si on n'est pas riche، نجمو on fait ça، il y a des moyens et je vais expliquer ça plus tard. باهي. Donc بعد الباك قريت في ال faculté، وليت majeur entre guillemets في العمر pour pouvoir voyager et tout. Et j'ai pris la décision de commencer à voyager, à explorer le monde. Pourtant, je dis bien pourtant, اللي انا كيما التوانسة الكل catégorie moyenne socialement parlant. J'ai commencé par le Maroc. Le Maroc عملت ال nord الكل، disons من ال centre حتى ال nord، من فاس اللي هي العاصمة العلمية نتاع المغرب حتىش لطنجه وتطوان في الشمال، مرورا بالدار البيضاء والرباط وشفشاون. المغرب c'était un voyage très passionnant، بالرغم انك تقول قايل قريبه لتونس، peut-être ال culture كيف كيف ولا حاجة، لا c'est différent un peu côté gastronomie، côté peut-être le mode de vie شويه، حتى tempérament des Marocains il est un peu différent des Tunisiens. حاجة أخرى في المغرب هي ال richesse culturelle، هي l'architecture، هي النظافة نتاع الشوارع نتاعها، هي l'organisation، برشا حاجات باش تفاجئكم في المغرب و voilà. ال voyage الثاني مشيت لقارة واحدة أخرى، j'ai changé le continent جملة، مشيت l'extrême-orient vers la Corée du Sud. South Korea هي بلاد تخلي اي واحد يحلم انه يمشي لها، بلاد بعيدة علينا، 13 heures de vol، وبالحق ما ننساش ال voyage هذاك، خاطر tout simplement c'était un monde totalement différent d'un autre، بلاد مختلفة علينا جملة جملة في كل شيء. من المطار d'ailleurs تبدا تشم في الريحة نتاع ال soya sauce، حتى في ال gastronomie، في tout ce qui est building bien sûr، وكل شيء ديما مختلف علينا، ال culture نتاعهم، ال mode de vie، كل شيء كل شيء كل شيء il est différent. Donc du coup c'était un voyage très enrichissant. ونحب نحكي لكم anecdote على كوريا. ما ننساش le 9 سبتمبر 2016، j'étais في ال frontière نتاع Corée du Nord، zone démilitarisée. وقتها احنا في ال tour، donc نشوفوا في ال frontière nord-coréenne اللي هو c'était un rêve pour moi. فما alarme ضربت donc وفما وقتها جاو قالوا لنا les responsables اللي الرئيس نتاع كوريا الشماليه قاعد يعمل في ال cinquième plus grand test nucléaire في تاريخ البلاد juste aux frontières مش بعيد برشا ولازمنا نرجعوا لسيول لل capitale. هذايا هو Corée du Sud. من بعديك مشيت directement لاوروبا. في اوروبا عملت 5 pays اللي هما ايطاليا، سلوفينيا، هولندا، بلجيكا وفرنسا. Donc un tour نتاع l'Europe occidentale. Bon مشيت او هذه من بين الحاجات اللي يخليكم تنجموا تسافروا gratuitement اللي هي ال volontariat tout simplement. À part انه تنجم تسافروا gratuitement بال volontariat انك تساهم باش تبدل حياه برشا عباد. انا j'étais en Italie comme un volontaire dans un camp de réfugiés في تورينو في مقاطعه البيمونتي شمال الغربي نتاع شمال الغربي نتاع ايطاليا. و j'étais choisi d'ailleurs le meilleur volontaire في ايطاليا في نوفمبر 2016. عشت في camp des réfugiés, j'ai enseigné les réfugiés l'italien وال communication skills, j'ai assisté معناها ال staff نتاع ال camp في ال management الكل نتاع le camp et puis voilà هذا ايش عملت في ايطاليا. من بعديك j'ai profité معناها bien sûr ما قعدتش في ال camp ديما نتحرك chaque week-end وحتى في وسط النهار ديما نمشي les alentours. Pratiquement عملت ايطاليا الكل à part من روما وانت هابط partie sud ما عملتهاش. Voilà donc مشيت لفلورنس، مشيت للشمال الكل، بولونيا، مشيت تورينو، ميلانو، بيرغامو، الكل الكل pratiquement. من بعديك مشيت لسلوفينيا. سلوفينيا tout ce qui est lac بلاد مزيانه برشا سلوفينيا, c'est à visiter. Bon تشبه برشا لايطاليا mais فما quelques différences surtout في ال langue وفي حاجات كيما هكا, c'est à visiter. مشيت زاد من بعديك خديت الطياره مشيت ب 9 euros seulement من ميلانو حتىش لهولندا حتىش لايندهوفن. من ايندهوفن من بعد مشيت رسكيت في ال train وباش نجبد عليها الحكايه نتاع الروسكا هذيا خاطر برشا قالوا كيفاش يحكي على الروسكا ودرا شنو. Je vais expliquer ça plus tard. رسكيت في ال train ومشيت لامستردام اللي هي 20 اورو حطيتها في جيبي ما صرفتهاش. مشيت لامستردام و j'ai passé غاديك 3 nuits و 4 jours و j'étais عند host غاديك بال couchsurfing. تو بعديك نحكي لكم زاد على ال couchsurfing. Donc j'ai profité من امستردام وال culture néerlandaise الكل. من بعديك مشيت لبلجيكا كيف كيف ما مشيتش لبروسيل، مشيت للشمال وقعدت في الشمال تاع بلجيكا. من بعد مشيت لفرنسا وباريس و la capitale des Lumières et tout.